بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه وخاتم رسله محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. السلام عليكم يا حملة القرآن الكريم، ويا قراء القرآن الكريم، ويا حفظة القرآن الكريم. السلام عليكم أيها المحتفون بحملة القرآن الكريم. السلام عليكم أيها الحضور الكريم. ورد عن الإمام الصادق سلام الله عليه أنه قال: من قرأ القرآن وهو شاب مؤمن اختلط القرآن بلحمه ودمه، وجعله الله مع السفرة الكرام البررة، وكان القرآن حجيزاً عنه يوم القيامة. هكذا هو فعل القرآن بحامله، هكذا هي المعرفة والعلوم التي تؤدي إلى تكامل الإنسان ورقيه. فلينظر الإنسان إلى طعامه. ورد في تفسير هذه الآية الكريمة عن الإمام الباقر سلام الله عليه: علمه الذي يأخذه عمن يأخذه، لأن العلم والمعرفة غذاء لروح الإنسان، غذاء يتكامل الإنسان فيه في سلم المعرفة والرقي والقرب من الله سبحانه وتعالى. فإذا كانت العلوم كذلك، فللقرآن فعل آخر، ولقراءة القرآن وحملة القرآن تأثير للقرآن في أنفسهم بشكل آخر. فهو ليس فقط تكامل روحي، وإنما تكامل بدني اختلط بلحمه ودمه، ليكون هذا القرآن وهذه الكلمات وهذه المعارف معجونة بهذا الإنسان، تختلط بكل وجود هذا الإنسان، فيكون وجوده قرآنياً، وتكون ساعاته التي يشغلها بقراءة القرآن هي ساعات مختلفة، ولها دور آخر في بناء حياته، وفي بناء سلوكه، وفي بناء أخلاقياته. لذلك إذا وجد القرآن تلك الأرضية شاب مؤمن قرأ القرآن، فإنه يختلط بلحمه ودمه، ويؤدي بذلك إلى أن ينال ذلك القرب، ويكون القرآن الكريم حجيزاً له يوم القيامة، ويقف له يوم القيامة لكي يرقى في مراتب الجنان والقرب من الله سبحانه وتعالى. هكذا هو القرآن، وهكذا هو كلام الله المجيد الذي خاطب به عباده ليهديهم إلى سواء السبيل. القرآن الكريم تلك المعارف العالية، تلك المعارف التي تمثل الينبوع الصافي الذي يستقي منه الإنسان. واليوم عندما نحتفي في أجواء يوم الغدير بالقرآن الكريم وبحملة القرآن الكريم، فإننا نحتفي بالثقلين: كتاب الله وعترة أهل بيتي. اليوم عندما نرى هذا الاهتمام في هذا البلد الطيب بالقرآن الكريم، فإننا نشهد نهضة قرآنية في خلال هذه السنين القليلة التي شهد العراق فيها نهضة قرآنية تقودها العتبات المقدسة، وعلى رأسها العتبة الحسينية المقدسة. الاهتمام بالقرآن، حث الشباب على حفظ القرآن، على قراءة القرآن، نشر ثقافة القرآن الكريم، أمر افتقده العراق طيلة عقود من السنين العجاف التي مرت به.
غاب عن المسابقات الدولية التي منذ 30 سنة وهي تقام من هنا وهناك في بلاد العالم الإسلامي، كان العراق غائباً عنها. اليوم وفي خلال هذه السنين القليلة رأينا مشاركات فاعلة لأبناء العراق وشباب العراق في هذه المسابقات، بل تحتضن العراق وتحتضن العتبات تلك المسابقات، وهذا معناه أن هناك نهضة وهناك تطور وهناك أجواء جديدة يعيشها هذا البلد من جهة الاهتمام بالقرآن الكريم الذي قد عابوا علينا من سنوات وسنوات وسنوات أنكم تهملون القرآن، لا تعتنون بالقرآن، تعتدون فقط بروايات أهل البيت. لكنها عندما تحين الفرصة وعندما يتسلم الأمور الثقافية أهلها وأبناؤها تظهر الحقيقة، ويظهر هذا الاهتمام بالقرآن الكريم في كافة محافظات العراق لاستنهاض الشباب واستنهاض تلك الكوادر المبدعة واستنهاض تلك الأصوات المبدعة أيضاً بقراءة القرآن الكريم. هذا كان يحتاج إلى من يقود هذه المسيرة، وبحمد الله ما نجده اليوم من اهتمام كبير في عتباتنا المقدسة هذا دليل على أنهم يجعلون هذا الأمر في أولوياتهم، ويجعلون هذا الأمر في مقدمة اهتماماتهم لكي ينحوا ولكي يسيروا بالأمة نحو هذا الهدف الراقي، وهو إعادة وإظهار الاهتمام بالقرآن الكريم المقام المناسب له من خلال ما ينشر ومن خلال ما يكتب ومن خلال ما يحتفى به. اليوم التحدي الذي قد نواجهه في أيامنا هو أن يتحول هذا الاهتمام وأن تتحول هذه الرعاية في خطوة أخرى أيضاً إلى سلوك عملي إن شاء الله، وإلى هداية عملية في سلوك الأمة نحو القرآن الكريم ونحو الاهتمام به ونحو رعايته ونحو اكتشاف كنوزه واكتشاف معارفه اقتداء واهتداء بروايات أهل البيت سلام الله عليهم. اليوم الاحتفاء بهذه المسابقة وأمثالها من النشاطات المهمة لها أثر كبير في شحذ الهمم وفي التعارف بين الأمم المختلفة وبين المجتمعات المتعددة التي تجد ما بينها جسور متعددة للتعاون والتفاهم والتلاقي والتعارف، ولكي تزيل ما يمكن أن ينشأ من شحناء وبغضاء ومن فتن يحاول البعض أن يثيرها بين المجتمعات وبين الشعوب. القرآن الكريم هو الجامع الذي يجمعنا جميعاً والذي على ضوئه نسير وبهداه نهتدي، فلذلك يحق لنا جميعاً أن نشترك وجميع الشعوب الإسلامية على اختلاف خصوصياتها واختلاف تميزاتها فإنها تشترك بالرجوع إلى القرآن الكريم. لذلك كان هذا الاحتفاء وكان هذا التنوع هو مثار اهتمام ومثار تأييد وتقدير من مجتمعنا العراقي إلى هذه العتبة الحسينية المتمثلة بمتوليها الشرعي وبأمانتها العامة وبكوادرها التي تصب اهتمامها في هذا العمل المهم وفي هذا العمل الرائد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يأخذ بأيدي القائمين على هذه الشؤون وأن يجعل التوفيق رفيقا لهم في كل خطواتهم وفي كل مساعيهم وفي كل مشاريعهم، لكي يأخذوا بيد هذا المجتمع ويكونون روادا لهذا المجتمع في سلم الخير والكمالات والقرب من الله سبحانه وتعالى. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بالثقلين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم هذه النعمة وأن يأخذ بأيدي الجميع لما فيه الخير والصلاح
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.